سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم ندير لكم اللحم rôti هكذا بالطوماطيش والبصل، كيفية ماما ربي يحفظها، مع les haricots لوبيا ماشطو كيما تقولوها. voilà راني درت هنا اللحم، طريفه اللحم على حسب افراد العائله. درت ورقة جوج ورقات الرند، شوية زعتره، شوية ملح، دوك نقلب فيه شوية الزيت، شوفوا حتى يحمر. ندير شوية فلفل كحل، نخليه يتقلى مليح، ومن بعد نديروا له هذاك البصل والطوماطيش. نكمل نخليه يتقلى ومن بعد نوليو. شوفوا البنات كيفاش جات، جا محمر. درت له 3 سنين تاع الثوم، شوفوا درتهم للداخل. انا نحبهم نطيشهم هكذا صحاح. راهم اللحم تاعي تقلى مليح. donc نرمي عليه هذاك البصل والطوماطيش. شوفوا voilà، ما تقولوليش بزاف خاطر راه يذبل، راح يذبل. شوفوا هكذا، ما ندير لا ما لا والو، نقصلو النار ومن بعد ندير له الغطا، ومن بعد نوليو ونشوفوا كيفاش نكملها. شوفوا البنات ال rôti تاعي كيفاش جا، راه واجد. لوبيا خضرة تاعي درتها تفور، خلاص طابت. نديرو ندير هذيك اللوبيا داخل la sauce، من بعد نشوفوها في طبق تقديم. اللوبيا تاعي واجدة، شبعتها هكذا بالبطاطا، كانت عندي مغليه في الماء، قليتها انا، درتها شوية معدنوس من الفوق. اللحم تاعي طاب، شوفوا طاب زبدة، شوفوا كيفاش طاب. voilà شوفوا كيفاش طاب. اللوبيا تاعي ثاني طابت. ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي، الطريقة تاع ماما. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.